طيب طبعا ده سي الاستراجع عندك موضوعين فيه هتلاقي مع اول حاجه فكره الاورجاز ده كلام جديد وهتلاقي موضوع قديم او في كلام جديد قديم برضه العامه دي رهيبه اللي هو الاسم لا بس الكلام القديم الجديد قوي اللي هو الجاف ثيرابي هتاخد جاف عشان الحصه بعد ساعه نص ساعه استجابه فكره الاورجاز طبعا كلكم على دوله في الطب برضه وعارفين ان الجاف ده مش ديزيز ده سيمتوم يعني الكف ده مش مرض انت عندك حاجه وحاجه عامله كف مثلا عندك انفلونزا والكح عندك نمونيا والكح هتقصد ايه ممكن في الكلام دايما الكف بيكون مانيفستيشن اوف ديزيز واهم حاجه في العلاج انك تعالج السبب يعني مثلا لو عنده بكتيريا انفكشن ادي 70 انتيبيوتيك فاهم الكلام عايز اقول لك ان اهم حاجه انك تعالج الكوز لو ينفع يتعالج او لو في علاج يعني امال انا بدي ليه حاجه عشان توقف الكحه عشان البيشنت ينبط فاهمين هو البيشنت هو المجرد الدكتور دفع 200 جنيه كاش بتوعك كده بالنسبه لك انت 20 جنيه كاش وبعدين ممكن عشان ملاش حاجه اصلا ممكن يعني كده دفع لك 20 جنيه لما بيكون السجاير في المستشفى وبعدين هو خارج خلاص هو دفع كاش هو متوقع ان هو هيخف قبل ما يشتري الدواء هتلاقيه كل ساعه بيكلمك صح ما عملتش مش هيستنى 3-4 ايام ان هو يتحسن يعني على الانتيبيوتيك مثلا فانت بتكتب له حاجه عشان تهدي الكف من اول يوم عشان البيشنت ينبط وعشان تعرف تنام امين هو ده الهدف السيمتوماتيك ثيرابي انك انت حاجه تخلي البيشنت يعني يتحسن بسرعه صلي على النبي الكح نوعين حتى لما تخش لاي صيدلي او تخش صيدلي تيجي تقول له انا عايز حاجه كح يقول لك السؤال خد الذكر كح ناشفه ولا كح مش كده هو اصلي السؤال يبقى الكحه دي بتعمل نوع في الكف نوعين حاجه اسمها دراي كف كحه ناشفه ما بتجيبش بلغم اللي بيسموها يوزلس كاب يعني ما جابتش حاجه بجد يبقى دراي كاب اللي بيسموها يوزلس كاب ده صح بس ده كل ده قلت اول حاجه في حاجه اسمها دراي كاب اللي احنا بندلعها يوزلس كاب وفي الكحه الثانيه اللي هي البلغم اللي هي البرودكتيف كاب اللي ساعات يسموها يوزلس كاب يوزلس اللي هو انت اجتهدت وربنا اداك يوكس في الاخر فاهمين الكلام يبقى انا بقول لك في نوعين الكحه الناشفه اللي هي دراي كاب الكحه البلغم اللي هي برودكتيف او يوسفول كاب طب دي علاجها ايه ودي علاجها ايه حتى سيبك من الطب والقرف لو انت عندك في البيت علبه دواء كحه كلنا عندنا يعني شراب راس اي حاجه ساعات تلاقي كده علب دواء كحه مكتوب عليها بالانجليزي ايه بالعربي تلاقي مكتوب عليها مهدي للسعال مش كده بالعربي ده مكتوب مهدي للسعال سيبك من الكلمه الانجليزي ما تقراش اصلا وفي علب ثانيه مكتوب عليها مزيد للبلغم وعلب ثالثه مكتوب عليها طارد للبلغم بص لي كده مش كده وساعات تلاقي علب مكتوب عليها اثنين مذيب وطارد للبلغم ايه الليله دي ده بالعربي هو في المستشفيات العربيه منجز الكلام اللي عنده كحه ناشفه بياخد حاجه اسمها مهدئات السعال انتي تصل عندك اول حاجه الانتي تصل اللي هي مهدئات السعال بالعربي انتي تصل تكتب جنبها بين قوسين كبسه بيسل تكتب جنب الانتي تصل كده بالعربي كاب او كبسه بيسل ايه هو السعال انا بقول لك ليه كده لو جيت في امتحان اخر السنه وقال لك كلاسيفاي كابسه بريسنت كلاسيفاي كابسه بريسنت هو مش قصده علاج الكحه هو قصده الكحه الناشفه كلمه كابسه بريسنت يعني علاج الكحه الناشفه بس كابسه بريسنت يعني علاج الكحه الناشفه تمام يبقى الانتي كاسلت اللي بيسموها كابسه بريسنت تمام طيب امال الكحه اللي بتبلغم هنشوف كمان شويه ان علاجها حاجه اسمها النيوكوليتكس والاكسبكتورانت نيوكوليتيك يعني مذيب البلغم والاكسبكتورانت يعني طارد وهنعرف ايه الفرق بعد دقيقتين بس ناخد الاول هنلاقي الكحه الناشفه الانتي تصل وعشان تفهم بعد الشرح بص على السبوره انتي تصل قبل ما نشرح ارسم معايا هو الكف بيحصل ازاي اصلا ما انت لو فهمت الكف بيحصل ازاي فهمت الويت بص على السبوره سريع القصه كالاتي ده الاير اهو عشان ما نطولش مش مستاهله يعني ده الاير طبعا الاير ابر ولور في تحت برونكيولز وايام سودا معايا ولا ايه؟ حلو انت عندك في الاير واي في الموكوز في حاجه اسمها كف سيركل الناس خدوا كده في السيولوجي بس انا عارف انتوا عارفين مشاكل المهم في حاجه اسمها كف سيركل ده عباره عن ايه؟ فرين البيت اللي بيقولوا عليه المهم يعني في حاجه اسمها كف سيركل الكف سيركل بيحصل لها ايريتيشن باي دم يعني ايريتيشن بفيروس ايريتيشن ببكتيريا ايريتيشن بشويه دخان ايريتيشن باي حاجه
يقوم الكف ريسبتور تشتغل، تقوم بعد افرنت امبلس، تبعت افرنت امبلس اهو لحاجه اسمها الكف سنتر. فاكرينه؟ الكف سنتر كان اي دايره من المدور الرابع، كان موجود في المدور الرابع مش كده يعني في السي اس. الكف سنتر موجود في السي اس. يقوم الكف سنتر لما يشتغل يقوم باعت افرنت للريسبيراتوري ماسل، يقوم باعت افرنت للريسبيراتوري ماسل، يقول للريسبيراتوري ماسل تعمل فورس اكسبيريشن. فورس اكسبيريشن هو ده الكف. فورس اكسبيريشن يبقى موجز الكلام طلع افرنت للريسبتور راح للسنتر، قام السنتر عامل افرنت واديتك الحاجه. الكحه ناشفه وعامل الكحه دي زي هيك. انا عايز اوقف الكلام. يلا بص على الرسم مش هتوقف الكلام ده لحد ايه هعمل ايه؟ يا اما تقفل الريسبتور، بس عشان تقفل الريسبتور يبقى انت هتشتغل على الايرواي. بريفرال ده ولا سنترال؟ بريفرال، فيسموه بريفرال انتيتاسل. يبقى انت توقعت ميكانيزمه انه هيشتغل على ايه؟ على الريسبتور اللي في الايرواي. يبقى اول حاجه بريفرال انتيتاسل دي الادويه اللي هتشتغل على الايرواي، على الريسبتور يعني. بس انت برضه بما انك هتفهم الطب هتقول مفيش دواء مهما كان قوته في الفارما كلها، مفيش دواء بيقفل الريسبتور كلها. يعني لما اقول لك دواء بيقفل الالفا بتشتغل بيقفل كل الالفا في الجسم يعني. لما اقول لك دواء هيقفل الريسبتور والكاف ريسبتور مفيش حاجه هتغطي كل الريسبتور. موجز الكلام الاقوى من كده الاعنف من كده انك تسيب الريسبتور يهوهو واقفله انت مين؟ كاف سنتر. اقفل الكاف سنتر كانك قفلت المشروع العمومي. فدي حاجه. بس عشان تقفل الكاف سنتر، هو الكاف سنتر ده فين؟ مش في السي اس، يبقى لازم دواء يكون بيعدي البلاد برين يعني يشتغل سنتر. واكيد ما دام هيعدي البلاد برين ده يبقى احتمال تلاقي مشاكل. هو هيشتغل على المخ ممكن تسميها مشاكل او حاجات حلوه حسب ما انت بتشمل ولا لا. ده الدماغ يعني. المهم الحاجات دي بتبقى سنتر تمام؟ يبقى في ادويه بريفرال هتشتغل على الريسبتور وفي ادويه سنترال هتشتغل على الكاف سنتر. ايه؟ ابدا اول حاجه بالبريفرال. البريفرال هما اثنين بس. ايه؟ دواء بس اللي هما مين؟ هتلاقي عندك دواء اسمه البنزوناتيت. شايفينه؟ بنزوناتيت. اكتب جنبه بتاع تحت. بتاع تحت اكتب بس. وانت بتذاكر من الاول تبقى حافظ بتاع تحت. تحت ازاي؟ وهتلاقي عندك بعد كده ستيب انهاليشن. ستيب انهاليشن هتلاقي مكتوب عندك عنوان صح مكتوب ستيب انهاليشن اوف مينتول اوف تنتربنزوين. شايفين؟ اكتب جنبها بالقوسين اول ديمانسنت اور از ديمانسنت. اكتب بس يعني بعد كلمه تنتربنزوين اكتب بالقوسين كده اور از ديمانسنت اور از ديمانسنت. طب ايه الكلام ده بقى؟ ناخد حاجه حاجه. يلا اول حاجه الحاجات اللي انا بقول لك عليها ستيب انهاليشن او ديمانسنت. ايه الكلام ده اصلا؟ هو كلمه ديمانسنت يعني ملطفات. ديمانسنت يعني ملطفات مهدئات حاجه تهدي الصوت. ديمانسنت ملطفات. ايه الكلام ده؟ انت لما يبقى عندك دور برد مثلا الحاجات التافهه اللي فوق دي صحيح ديمانسنت تكتب جنب الستيب انهاليشن والصبر ده اكتب بتاع فوق. مش قلنا البنزوناتيت بتاع تحت ده بقى بتاع فوق. انتوا فاهمين فوق ايه وتحت ايه؟ انا قصدي ايه وايه؟ اللي فوق ولا اللي تحت؟ بصوا فين؟ فوق وتحت ثانيين. الوين الابر ولا اللانج من تحت؟ موجز الكلام. انت لما يبقى عندك دور انفلونزا ده دور برد دي حاجه هبله كده وزورك وجعك وصوتك مفتوح ما اعرفش ايه بتاخد ايه؟ لا والله ما فيش حاجه. لو رمضان ربنا عاوز يعينك واحنا نعالج نفسنا هندخل نقعد مع الله. دي على سبيل الالحاد لما بتتعب بتاخد ايه؟ بتسوق مش عارف حاجات المستقبل خصوصا فيها استحلال صح؟ زي السكريبسلز والبرادرال الامبير ديكتول الحاجات دي كلها. المصر دي على فكره كلمه استحلال يعني لوزنجز عشان هنسمعها كتير. يعني تبقى نفسك في جنب كده كلمه لوزنجز يعني استحلال. اقراص الاستحلال مصر يعني لوزنجز يعني استحلال تمام؟ طيب الحاجات اللي بتاخدوها استحلال دي اهي دي اسمها ديمانسر. الحاجات اللي انت عمال تنصها دي احنا بنسميها ملطفات ديمانسر. طب دي بتعمل ايه؟ بص عليها. الحاجات المصر دي كلها مواد طبيعيه ناتشرال او هيربال زي المنتول زي التنكتشر بنزوين. التنكتشر بنزوين ده عند العطار لما بروح كده عندي يقولوا صبغه جاو اسمها كده بالعربي اسمها كده صبغه جاو اللي هو التنكتشر بنزوين ده كل العطارين عندهم هيديك حاجه جيلاتينس كده حاجه جيلاتينيه كده شبه الجل كده تشتري ب 100 جرام و 50 جرام بيديك طبعا ماده جيلاتينس كده. طب تحبب بيها ايه؟ صلي بيها على النبي. اولا دي شركات ولا شغل عطارين ولا نيله عامل لك المواد دي في راس استحلال. تقوم انت واخد الحبايه ستريبس
ريسبتورز او غيره تقعد تبص فيها. انت لما بتبص كل شويه واحده كل شويه واحده مش بتلاقي صوره كده والصوت يطلع شويه. هو اللي انت بصيت ده هدف ايه؟ الفكره سيمبلي انك اللي عمال تبصه ده عمال بينزل لك طبقه هنا اهو، بيعمل طبقه هنا، طبقه في الامر ايه وايه؟ في الفارنكس من فوق. الفارنكس ده برضه مشترك بين الايه وايه وبين الجي اي. طبقه الطبقه دي بتغطي الريسبتور، فلما تغطي الريسبتور حميته، يعني ولا فيروس هيعرف يوصل له ولا دخان هيعرف يوصل له، وبالتالي الريسبتور مش هيبعت. اخر الارض فاهم الكلام؟ منجز الكلام انت منعت الحد. منعته ازاي؟ بطبقه غطت الريسبتور ما عادش هيبعت. بس الطبقه دي بتكون في الابر الوي بس. حد عنده دور باك فارنجايتس حاجه فوق يعني. عشان كده قلت لكم الحاجات دي بتاعت فوق. هتقول لي بس استنى، الكتاب اصلا مركز اكتر على حاجه اسمها ستيم انهاليشن. ده شغل عن طريق بقى اللي هو ايه؟ مش انا قلت لك نفس المواد اللي في الستريبسز وحاجات موجوده عند العطار بتتباع سايبه. تقوم انت راح جايب منه زي ما الكتاب ده قايل، تروح تجيب منه 100 جرام ولا 50 جرام صبغه جاوه ولا من دول وتروح البيت وعملت جيلاتينس كده معلقه صغيره اكحت وانت معلقه صغيره من البرطمان، حبه ميه في اللتر حلو كده في الحله، تحط عليها المعلقه الصغيره وعلى النار وتغلي. كان بجد والله. طبعا لما تغلي تطلع دخان بجد، اول ما تطلع دخان تقوم انت الفوطه بتاعتك اهو وتنط بقى. والله هو الكتاب كلمه كده. ده بتعمله يعني تفكر ونط. انت بتنط جوه تاخد مكان بقى فاهم؟ تاخد مكان يعني بلد الشمع عند دي على ايه؟ ده مش هينفع على المهم يعني لا يا جدعان انا ما بخشش الباكات ده انا المهم بص عليه هتقعد تاخد انفاس بلاش باكات اللي عمال تشمه ده نفس التاثير والله يعني اللي انت خدته ده نفس التاثير بتاع اللي انت بصيت يعني هو هيخش الايه وي اخره فوق يعمل نفس الطبقه بس انت بقى لما حطها مصر خدتها انهاليشن نفس الماده فهتعمل نفس التاثير. عشان كده قلت لك تسكيب انهاليشن او تسكيمازم لوزندس استحلال يعني لنفس المواد اللي ايه البنزول والبنزول والبنزوين نفس الكلام. معايا ولا ايه؟ الحاجات اللي ما ينفعش تفوق صوت برد انفلونزا يعني مش معقول يبقى حد عنده مثلا نمونيا عارفين النمونيا التهاب في الالفيولاي تحت عنده نمونيا وقاعد الكحه بتكوده وحالته زفت اصلا ومش مركز معاك اساسا وكل بقى هو يخش ياخد الفوطه ونط ايه ده محتاج حاجات فوق انت عن كده وتبقى حاجات شغاله بقى هنشوف. بنزولاتين البنزولاتين ده من الحاجات اللي افكتيف قوي وبيشتغل مينلي تحت هنا يعني ايه اكشن حتى على القلب تحت ده مش تحت اهو تحت خالص الجيم وين تحت التيرمينال برونكيول الفيولاي وبالتالي بينهبط الريسبتور تحت وبالتالي ينفع لو حد عنده حاجه اعلى لو في نمونيا لو في برونكيولايتس تيجي الاطفال برونكيولايتس تيجي الاطفال بتعمل ايمرجنسي ريسبيراتوري ستريس معاك منجز الكلام بنزولاتين بينهبط الريسبتور اللي في اللور اير واي بالذات كمان يعني ليه تاثير اكتر من الثاني بيتاخد اللي عندهم نمونيا وخلافه مش ده اللي يهمنا. اكتب معاه الميكانيزم كمان البنزولاتين ده بيعدي الضغط البري وبينهبط الكابسل يعني اكتب ان هو كمان بينهبط الكابسل. هتقول لي انت كده مش شغال بريفرال بس ده شغال دول ميكانيزم يعني ضايفين بريفرال وسنترال. بنزولاتين اكتب كمان بينهبط الكابسل كده صحيح بس انا لكم حته جنبها معاني المفردات والتراكيب بما انكم عتاوله الفسيولوجي ده الشر يعني لما اقول لك ان اي حاجه بتنهبط اي سنتر يعني زي ده اهو بنزولاتين بينهبط الكاب سنتر اكتف بينهبط الكاب سنتر ده يعني بيعمل ايه في الثريشولد بتاعه بيزوده ولا بيقلله ولا ملوش تاثير ولا بيزوده ولا ايه بيزوده صح بيزوده بس معناها ما انت لما تزود الثريشولد بتاع السنتر مع بالبلد اللي ده السنتر بهدلك تقعد تبعت له امبلس زي ما انت عايز والسنتر ما عادش بيحس الثريشولد عالي قوي يعني عشان يحس بقينا محتاجين يعني ستيميوليشن رهيب مش هيحصل في الطبيعه. فاهم قصدي ايه؟ كلمه تزود الثريشولد بتاع اي ريسبتور او بتاع اي سنتر معناها انك بتعمل له انهبيشن تخليه ما يحسش يعني يبقى اكتب جنبها انه بينهبت الكاب سنتر باي انكريزنج ثريشولد او increasing the threshold for its stimulation يعلي الثريشولد عشان يحصل له stimulation. عشان لو سالت الدواء اللي بيشتغل بدواء الميكانيزم البنزولاتين بيشتغل بريفرال وسنتر تمام؟ طبعا حاجات يعني بقى اي كلام. طيب
انواع الادويه اللي بتشتغل ميجلي سنترال، حاجه بقى السنترال بس. صح. هتلاقي الكتاب قاسم لك ان اللي بيشتغلوا سنترال انت عارف ميكانيزمهم، مش هقول بقى سنترال يبقى بيشتغل على الكاف سنتر يعني يرفع الثريشولد. ادويه بوتنت جدا هتلاقي الكتاب قاسمهم لك. اوبيويد، شايف؟ على فكره كلمه اوبيويد انا قلت لك السي ان اس باللقاط المورفين. اوبيويد دول المورفين واخوات، يبقى اوبيويد ومكتوب لك تحت اوبيويد ايزومر. الاثنين دول اكتب انت بقى جنبهم السؤال اللي بيجي هنا اخر السنه دايما. طبعا كده سؤال ثابت في ورقه اخر السنه في الورقتين، كل ورقه ديفرنس. سؤال كومبير، اديك دوايين عينتين وكومبير. من اشهر اسئله الكومبير اكتب بقى جنب اوبيويد اكتب ناركوتيك انتي تاسر. ناركوتيك انتي تاسر هنفهم يعني ايه، بس اكتب جنب اوبيويد ناركوتيك انتي تاسر باللفظ اللي بيجي في الكومبير. هو بيعتمد على ايه؟ ان الكلام اللي في السي ان اس تاني، وانه في السي ان اس مسميها لك كده ناركوتيك ولا ناركوتيك، وبعدين هو جاي في الامتحان يقول لك ناركوتيك ولا ناركوتيك على انك تناقض الناس شغالين مع بعض. طب واضحين ولا ايه؟ اكتب ناركوتيك انتي تصل واكتب جنب اوبيويد ايزومر نون ناركوتيك انتي تصل. نون ناركوتيك انتي تصل. يلا خش عليا. ناركوتيك يعني ايه؟ ناركوز يعني ايه؟ طب ايه الفرق بين ناركوز والهيبنوز؟ ده ولا هو ناركوتيك؟ ده ولا هو هيبنوتيك؟ عارفين هيبنوتيك يعني ايه؟ منوم. منوم. هيبنوتيك دي حاجه منيمه. هيبنوتيك يعني منوم. انما ناركوتيك مش يعني منوم. هنشوف يعني ايه؟ طب سيداتيف يعني ايه؟ مهدئ. طب هو ناركوتيك للكلام ده؟ غيره. يعني 90% من الدكاتره حتى الدكاتره فاهمين ناركوتيك ده مهدئ. لا بقى مش مهدئ خالص في الموضوع. مش مهدئ، مش معناه مهدئ. ناركوتيك معناه هي فيها كلمه ناركوتيك اللي هو شبه المورفين كده. يعني ايه؟ مورفين عده الناركوتكس هو المورفين. حاجه تعمل تسكين بوتنت انالجيزيا جامد تعمل دماغ. بالاخر بتعمل انالجيزيا ويز بوتنت سيديشن. انالجيزيا مع سيديشن جامد. من الاخر تسكين ودماغ. وبما انك في مصر ده قوي يعني اي حاجه تعمل دماغ وش هيبقى ليها اديكتيف بوتنشال. انت بتفكر ان شاء الله لو الهومز هيدوها ولا بتعمل دماغ تدمج معايا ولا ايه؟ حلو. يبقى كلمه ناركوتيك من غير ما اشرح حاجات ليها اديكتيف بوتنشال. لا ناركوتيك واضح انها ما بتعملش دماغ مالهاش تسكين وبالتالي مش هيبقى ليها دماغ. الدماغ ليه؟ فاهمين الكلام؟ عامه لما يجي لك كومبير الديفرنس بينهم يعني الاول يبقى لازم في اي مقارنه بين عيلتين تحط مثال على اسم الدواء. ما دام كومبير اسم عيلتين مش دوايين لازم تديله مثال يا دكتور. يعني قال لك ناركوتيك ولا ناركوتيك انتي اسم عيله لازم تديله مثال على الدواء. النون ناركوتيك علم على الديكستروميثورفان. ديكستروميثورفان. طب الناركوتيك عند الناس عند الشباب الجديد قوي زمان اللي هو ما قبل عصر الترامادول. ده كان المشروب الشعبي الاول زمان بالظبط الكودايين. اذا خدت المصريين جهات الكودايين ده كان المشروب الشعبي الاول في مصر قبل انا قالها بالشنجيل الزمن الجميل. شوف دلوقتي هتلاقي مكتوب عندك الكودايين بادئ في مصر في كتابه وهتلاقي حتى الكتاب كده الهايدرو كود. لما جه يجود كتب الهايدرو كود عندكم هو بيجود كده. ما علينا طبعا ده هزار يعني. الهايدرو كود اصلا مش في مصر. لو في مصر كانت اقطع هنا ما تسابش بس. الهايدرو كود ده الترامادول بتاع الامريكان. يعني اذا كنت انت بتاخد ترامادول الامريكان بيضربوا هايدرو كود هتلاقي كده اسمها فيتودين. ودي اكتر حاجه اورال ابيوس في امريكا. اكتر حاجه في ادمان الاورال هو الفيتودين ده. بس هتلاقي الشيب منه 800 رمضان. الشمالي 800 رمضان تخيل. انا كده باربع حبات رمضان بالليل عشان كده الاولاد مش عاوزين يجوا بس. المهم يعني طبعا انت مش هقول حد عنده شويه كحه اروح انا عشان اعالجهم من الكحه ليه؟ مش يعمل كده في المستشفى ورايا ويلف وراك وبالشويه بصه وحشه وبص لك بتديك جرعه. ايه يا عم جميل بالك؟ لو في حاجه ثالثه هتاخدها راسك مش بتدلع يا دي بتنتصر. المهم يعني الدكتور ده ادمان تحت ترى وحشه. إذا كان الكودايين لها بقى الإدمان أكيد سمعتوا عن إزازة دواء شرب اسمها الأوسيفان. عشان كده مش هنقول. أكيد سمعت عن حاجة اسمها الكودافين. بتاع زمان. هقول لك لا ما سمعتش. الكودافين. والله جالس الأوسيفان والكودافين ده بتاع زمان. قلت عليها قبل كده. يبقى كان العيال بالشنجاز صح يجيبوا شريط الترامادول الكبسول بتاع زمان ويفضوه في الإزازة. يرفع. العيال اوعى شريط الترامادول على إزازة الأوسيفان ويرفع. طبعا مش شرح 16 جنيه اصلا والله ما تتكلمش معاه. انت شايف نفسه يعني كيف صوتي بتاع عبر الشباب كتير يعلمك في المواد نجم بقى
ابو غالي ابو سفينه او النبي ونزلها الوصفات دلوقتي تعال سيس في ماده ثانيه في البروتين، حتى الكلافين موجود دلوقتي بس مش كلافين تاني، خفيته خالص البروتين على الشكل ده. المهم يعني بس انا قلت لسه موجود في حاجه في الصيدليه بس النوس مركب يا ولا مركب انت جدع. ما انت اقرا بقى عن التسكين مركب هتلاقي مكتوب خلاص ده ولا بدهي كان من 20 مللي طلع النوم الاسلوب بتاع زمان الدنيا محترمه يعني. يلا الشيخ حبيبي المهم حط الشاي والله ده البوت بس حط الشاي يعني هم جابوه كده يعني هو كده يعني. المهم يعني منجز الكلام الكودايين حلو قوي وليه تاني اما يقول لك قنبله تقوم انت قاعد اهو الجدول يكون حلال اعمل جدول نرتبط نمبر كتب واربع دلوقتي محدش عامل كده اي حاجه اكتب يا اسطى نرتبط بنمبر كله. انتوا اصلا مجرد من كلمه نركوتيك دي نعرف نطلع كذا لتر. انت قلت على ده نركوتيك وعلى ده نون نركوتيك وبالتالي اكتب ده النركوتيك وزيتونين اكتب كده ليه انالجيزيك اكشن. النركوتكس دي مش بس دواء كحه ده كمان ليها انالجيزيك اكشن. اكتب على ده نركوتيك نو انالجيزيك اكشن نو يعني تمام. طب رقم 2 اكتب ادكتيف بوتنشال. ادكتيف بوتنشال مين؟ نركوتيك. هقول لك الهيدروكودون رقم 1 في امريكا اللي هو الهيدروكودين. بس احنا على الخطه يعني بس الحاجات دي ما بتتش في الاوراق عندنا فبداوا يجيبوا لنا حاجه اسمها اوكسيكون. الاوكسيكون ده ايه؟ هو زي الهيدروكودون بس اقل سنه. الاوكسيكونتين برضه ده فكره كتير قوي بداوا يجيبوه في مصر بس لسه ما عملش الدكتور عندنا موجود في مركز البحوث في اسكندريه ومعنا الاوراق يعني نسيبه يجي عندنا. المهم يعني ده لو 20 مليون 800 بس حاجه حلوه دي. صلي على النبي. قلنا رقم 2 اديكتيف الثاني نو اديكتيف بوتنشال. رقم 3 ده معلومات عامه الله بيطلع على الطريق هو الحاجات المورفين واخواتها لو انتوا عارفين يعني. وده كلمه ناركوتيك ده كبير عند الناركوتيك هو المورفين. كلمه اوبيويد دي يعني مورفين واخوات التسمم بتاعهم بياخد سرنجتين 3 بزياده. التوكسيس بتاعته عارفينها بيموت ليه؟ وسبيراتور سنتر ديفيجن يعني بس السرنجات دي بتموت من ايه؟ تعمل سبيراتور سنتر ديفيجن. يبقى نكتب على الناركوتيك اللي ممكن تعمل ريسبيراتوري سنتر ديبريشن انما النون ناركوتيك لا. النون ناركوتيك لا. هتقولي ده هما كده مشتركين في حاجه واحده. هي حاجه واحده بس اللي مشتركه ان هما الاثنين انت تصل يعني ان هما الاثنين بيقفلوا الكاف سنتر غير كده الباقي كله فروقات. اكتب رقم 4 بلاش دي بقى دي مش دي معلومات عامه هتبقى كومن المفروض او انا اعتقد ذلك. دي العلامه الثابته في الايمان المورفين واخوات مورفين ودول جميل. الكونستانت مانيفستيشن في الادكشن عارفين؟ صاحبك اللي بيتعمل ده الحاجه الثابته مع الموضوع حاجتين الامساك دي واحده الكونستريشن بتاع عايز امساك الكونستريشن بتاعي. طب الاول عشان ما تنسوش اكتب ان الناركوتيك بيعمل كونستريشن. الناركوتيك بيعمل كونستريشن الثاني لا. الناركوتيك بيعمل كونستريشن النون ناركوتيك ما بيعملش. الناركوتيك ده من احد شبه المورفين يعني زي ما المورفين بيعمل تمام في السن اس ما المورفين بيعمل كل الكلام ده. انتوا معايا؟ قلنا ايه الحته الثانيه صح ولا تضرب حاجه دي تعرف ازاي؟ لا طب الافلام يا عم بقى بتشوف ما تعرفش انا عارف الفيلم الاجنبي لو مش هتقول يعني بتشوف الافلام الاجنبيه هتلاقي الكونستانت موتوسيكل اهو ويقول له عربيه بعربيه يقوم مثبته ومنزله ومضرب الطرش في عينه. تضرب الطرش في عينه ليه؟ عرف عليه عشان عندهم العسكري ها الدكتور العسكري بعيد عنك بيشخص بالصوت. شفت الفوق او النبي ليه بقى؟ اصل اللي بيضرب كحول او مورفين وعلب والحاجات دي كلها بيكون عنده بين بوينت فيو يعني سيمبل مايوز فيك ده ايه بالظبط الخط ده اي حاجه. المهم يعني الفكره دي كلها بتاع عندهم بين بوينت فيو مايوز جامد سن قلم يبقى ده ضارب مورفين ضارب حمراء العسكري جامد جدا. ولو ضرب في عينه لقى مايليزس بيقول الوسع كده وضرب الطرش ما ضيقش
مش المفروض لما جنب تخش عينه يحصل لايف ريفلكس؟ لا ده مش هيحصل. يبقى ضارب ايه؟ ده ايه؟ يعني ضارب حاجه اسمها صغيره جدا. ضارب كوكايين. فالعسكري ده ما بتدكتورش. البلد انت دكتور؟ وانت دكتور بتكون مخلص وعندك 60 سنه ان شاء الله جالك بالفيديو طالع من عينه. ده خطر الخط بيضرب من الجو يعني. بس معايا ماشي. المهم انت ذات نفسك بيكون عندك ايه مهم في الفيديو فممكن هيشخص صوت بيقول لك كلام اكسبه عنه كده بالغلط الجبر. المهم يبقى انا بقول لك دلوقتي الاختيار ده بيعمل اوسبيليشن والتاني ما بيعملش وكان والدك ما تنسى تحط مثال. كودايين ديكسترو بيروفان. كودايين والتاني ديكسترو بيروفان. صلى على النبي. يبقى احنا قلنا علاج الانتصار ايه؟ علاج الرايت كاب انتصار سيرين ايه؟ سنترال وبريفرال. قلنا البريفرال اللي هم مين؟ المفروض يخرج كده وهو في البريفرال رينزو ده ايه؟ ده كان اشمعنى فين؟ بتاع لانج يعني. والستيك انهاليشن شغل العطار ده عشان فوق ستريبسلز والدخان والحاجات دي كلها تمام؟ حلو. امال السنترال كان دي حاجات بتعمل 8 حاجات ما بتعملش. ايه اللي بيعمل؟ قليل اللي ما بيعملش ديكسترو والدخان. قلنا الفرق بينهم الجدول اللي عندك ده السؤال يجي اخر السنه يا اما يقول لك كلاسيفاي السؤال يجي يا اما يقول لك الديفرنس بين الناركوتيك والنون ناركوتيك. في عندك حته ممكن تيجي انسكيور. فاكرين الانتي هيستامينكس اللي كانت على وزن سؤال داي فين هيدرامين. ده كان اول سؤال داي فين هيدرامين. كان في داي فين هيدرينيت. هما السؤالين داي فين هيدرامين داي فين هيدرينيت. بالذات الداي فين ده اهو داي فين هيدرامين ده بيهدي الكحه ويقانون ميكانيزم. يعني ليه انتي تصل اكشن مش معروف ازاي بس المثبت ان ليه انتي تصل اكشن. انما بس تجيب سكيو اللي يقول لك ان الانتي هيستامينيك اللي ليه انتي تصل اكشن ليه تاثير على الكحه هو الدايفين هيدرامين. بس مش معنى كده انك لما تشوف حد عنده كحه ناشفه تقوم كاتب له انتي هيستامينيك. ممنوع يعني رغم ان هو ليه انتي تصل اكشن ممنوع عليه الكحه الناشفه. الكحه عامه طب ليه يا اسطى؟ مش الانتي هيستامينيكس دي الفيرست جنريشن كان لها اتروبين لايك اكشن صح؟ لا بقول لك اكشن حلو اصل انا رعب يعني صح هو الاتروبين كان بيعمل ايه في السكريشن؟ بينشفها. مش الاتروبين بينشف السكريشن بطريقه الابون مش كده؟ حلو يعني موجز الكلام ده بيروح لك على الميوكس بتاع الواي ينشفه يقلل الميه فيخلي الميوكس ملزق جدا فممكن يزود الاريتيشن بتاع الواي يلزق الواي فممكن الكحه تزيد ما تقلش. منجز الكلام الدايفين هيدرامين انا عارف ان ليه انتصر اكشن بس ليه يستحب؟ ليه يا اسطى؟ عشان الاتروبين لايك اكشن بتاعه ممكن يزود الانهبيشن ما يستحبش تمام؟ يجي يمسك هو الكلام حاجه مش هنركز فيها اصلا. انت هيستامينيك اللي ليه انتصر اكشن دايفين هيدرامين. ومعايا دكاتره؟ حلو كده خلصنا الكحه الناشفه. طب الكحه اللي بتبلغم بقى السريع ركز يا اسطى الكحه مبالغه ركز يا ضنايا اللي عنده ميوكس ده اللي هو اللي عنده سبيوتر ركز. طبعا هو ما بيكونش مشكلته اطلاقا انه بيكح انه يقول لك انا سيدي مكتوب وبلغم بالهبل حاسس ان انا معدي مش عارف اطلع. دايما اللي عنده بلغم ده بيكون مشكلته البلغم مش عارف يطلعه سيدته مكتوب. منجز الكلام انت وانت بتعالج والمرض الكف ركز بيكون هدفك انك تساعده يطلع البلغم. لما بتنكرج الكف انت مش بتمنعه. انا عايز البلغم الملزق ده يبقى سالم ويبقى ايزلي اكسلكتوريت اطلعه بسهوله يعني. طب ازاي اعمل كده؟ بعيلتين عيله اسمها نيوكوليتكس اللي هو المستلزمات العربيه مذيبات للبلغم وعيله ثانيه اسمها اكسلكتورانت طاردات للبلغم. غالبا الشركات بتحط الاثنين في عيله واحده زي كده العيله مكتوب عليها طارد ومذيب. تيجي تقرا التركيب تلاقي فيها دوايين اللي بيحطوهم مع بعض هم بيساعدوا بعض. طب ايه الفرق بينهم قبل ما اشرح عشان نخلص؟ يعني ايه الفرق بين كلمه طارد بلغم ومذيب بلغم؟ بما ان استعمال واحد حتى الشركه بتحطهم مع بعض يعني هو سلسله طويله. الفرق بينهم الكام؟ بالعربي الاكسلكتورانت اللي هي طارد البلغم تسمع بتزود الميه في السبيوتر. ركز يا بتزود كميه الميه في السبيوتر. طب قول كده هو لما الميه تزيد في السبيوتر حجم السبيوتر يزيد بس هيبقى سائل ووتري ايزي اكسلكتوريتد معاه ولا ايه؟ هو الفرق كلمه الحجم يزيد عشان السالب اورال. هو ايه المين ديفرنس بين الاكسلكتورانت والبيوموليتيك؟ ان الاكسلكتورانت بيزود الفوليوم بتاع السبيوتر
يعني بيدوب الميوكس عن طريق انه بيزود الميه جواه، وبالتالي الفوليوم بيزيد. امال الميوكوليتيك بيدوب بطريقه ثانيه، نشوف دلوقتي. الميوكوليتيك بيدوب بطريقه ثانيه، بس لا بيزود فوليوم ولا ليه، ولا بيزود ميه ولا بتاع. يبقى ايه الفرق بين الضرب والمزيد؟ الفوليوم. ان الاكسبكتورانت بيزود الميه في السبيوتم فالفوليوم يزيد. الميوكوليتيك بيسيح بطريقه ثانيه. معايا؟ طيب ابدا اول حاجه بالميوكوليتيك. انا لسه بقول لك بيسيح بطريقه ثانيه، ازاي يعني؟ قلنا الميوكوليتيكس هي مذيبات البلغم. ومن قبل ما اشرح انت عارف تكتب لنفسك انها ما بتزودش الفوليوم. ما بتزودش الفوليوم اوف ذا سبيوتم. بس بتدوبه. طب بتدوبه ازاي؟ بص يا اسطى، ما انتوا عارفين هو الميوكس الميوسين خطوتين ياخدوا. الميوسين ده عباره عن ايه؟ عباره عن جلايكوبروتين. جلوكوبوليساكرايد مش كده؟ الميوسين ده عباره عن جلايكوبروتين. يعني ايه كلمه جلايكوبروتين؟ جلايكوبروتين او جلوكوبوليساكرايد سكر وبروتين وماسكين في بعض برابطه مش كده؟ طيب اهو ادي الجلايكوبروتين اللي هو عباره عن سكر وبروتين ماسكين في بعض. جلايكوبروتين مع جلايكوبروتين مع عمل لك جزيء سبيوتر اهو. الجلايكوبروتين كل جزيء ماسك في اللي جنبه بروابط برضه. لو تفتكروا كان اشهر رابطه فيهم اهي اللي اسمها الاس اس بوند، بايسلفايد بوند. يبقى قلنا من اهم الروابط اللي ماسكه الميوكس معاهم بايسلفايد بوند. اعتقد بدات تفهم الادويه دي هتدوب الميوكس ازاي. ما هي لسه روابط يعني. لسه الروابط. بس انا بقول لك مش كسر الروابط، انا جبت سيره ميه ولا حد ذات ولا خالص. عشان كده ما سماش اكسبكتورم، سموها ميوكوليتيك، مذيب بلغم. تمام؟ صلي على النبي، احفظ بقى. الميوكوليتكس اللي هم الاي بي سي. ميوكوليتكس هم الاي بي سي. ترتيب اهو. مين بقى الاي بي سي؟ احفظ. الاي واحد اسمه امبروكسول. اسمه في الصيدليه ميوكوبيكس لو تعرفوه. معلم. البي اشهر شويه، انتوا تكونوا عارفين. البي بروموهكسين. بروموهكسين ده في الصيدليه اسمه بايسولدول. ايوه. معلم. بايسولدول ده مشهور جدا. معلم. السي اللي مكتوب عندك سيستين. الحاجات اللي فيها كلمه سيستين، اسيتايل سيستين، كاربوسيستين، الحاجات اللي فيها كلمه سيستين. A B C. تاخد حاجه نشرح الاول بروموهكسين وامبروكسول. بقول لك بروموهكسين هو ده اللي عندنا في الجامعه، هو ده اللي في وزاره الصحه، ده اللي في التامين الصحي، ده اللي في مصر في الاخر يعني. اسمه بايسولدول. اسمه تجاري. ده ما علينا انتوا مش عارف انا بدردش. بايسولدول ده معروف، منه قراص ومنه شراب ومنه حقن، والعيانين بتوع وزاره الصحه بتوعنا حافظينه صم. يقول له بايسولدول يقول لك اللي بيوجع المعده. هو اللي بيوجع المعده. يا عم بتاع البلد ده بقى مش عارف هو الوجع المعده. هو فعلا كان تاخد الكحه تزيد والبلغم ما يخفش، وكمان معدتك تنفخ مش توجعك. من اكتر الحاجات اللي بتنفخ المعده. رهيب. ليه؟ اصل البعيد انا بديه عشان يدوب حامل اليوكس. بتاع ايه؟ هو البعيد ما بيميزش. مش في ميوكس حلو في المعده، احنا ما بيميزش. يروح على الميوكس بتاع المعده ويدوبه. الميوكس بتاع المعده الحلو بتاع مثلا ضغط المعده ما اعرفش ايه، ده جميل خالص. يروح يسيح المعده ضغط المعده نفسها. والله. طبعا لما الميوكس يدوب يقوم المعده احلى اريتيشن. فتلاقي البيشنت يبقى لو جوع بطريقه وحشه وحرقان وطنوبه يعني من قبل ما اشرح الدواء ده ممنوع في اللي عندهم. قبل ما اشرح هو ده السؤال اللي بتاعتي اصلا. الدواء ده هو ممنوع في اللي عندهم بالتقلص، لان البعيد ما بيميزش بين ميوكس حلو وميوكس وحش. معايا؟ طب ده بيعمل ايه؟ بص يا بص هو جلايكوبروتين مش جلايكوبروتين او ميوكوبوليساكرايد زي ما كتبت كده. ما ميوكوبوليساكرايد جلايكوبروتين معاه سكر وبروتين ماسكين في بعض. البروموهكسين بيخش يفصلهم عن بعض. البروموهكسين بيعمل فرمنتيشن، بيفتت الجلايكوبروتين، يفصل الجلوكوز عن البروتين، بيكسره. وبالتالي لما يكسره ما عادش ملزق قوي زي الاول، تلاقيه ساب من بعض. وبالتالي يبقى ايزلي اكسبلوريت. قلنا بس عيبه ما بيميزش. بيشتغل على المعده كمان. وانا حاسس كده. فاهمين الكلام؟ ركز بس معايا افهم. طبعا الادويه دي بتاخد في اي حد عنده بلغم. برونكايتس بقى، انفيزيما، ازمه، اي حد عنده بلغم.
اسمعني يا من 50 سنه فاتت، انا كده في كلام قديم يعني. زمان لقوا ان البروموهكسين ده هو اللي بيوجع المعده ده بعد ما يخلص شغل ويتكسر في الجسم، خلص شغله واتكسر خلاص، يقوم يتحول لماده اسمها امبروكسول. يتحول لماده اسمها امبروكسول، ولقوا الامبروكسول ده افكتيف جدا على الفيكس بتاع الويل، وتقريبا ملوش اكشن على المعده، سيلكتيف يعني. انا لو بوصل بيه ده الامبروكسول اللي هو بيتابلايت اكتف وسايد افكت اقل. طب اصنعه مش حيار، قال لك طب اصنعه، راحوا مصنعين، فبقى عندنا دواء اسمه امبروكسول اللي هو بيكوبيك. فاهم حاجه؟ لا ده فوق البيعه كمان، مش ده كده الكيلو ايه، ده البرونكيو والميوكس لازم فيه كده، هو بيقلل المسكه دي، يعني بيخلي حتى الميوكس ما يمسكش في الجلوكوز، يسيب الجلوكوز، ينقص الاكسبنشن، الادهيزيفز بينقصها. انتوا معايا؟ منجز الكلام، الحته اللي عايزك تعرفها عشان لو جت في كل اكسبت الجمله دي كلها صح، اكسبت وبتاع، اكتب جنب الامبروكسول انه ميتابولايت اوف بروموهكسين. اكتب جنبه ميتابولايت اوف بروموهكسين. واكتب جنبه ان هو مور سيف ان بيبتيك ألسر، هو سيفر في البيبتيك ألسر. اتفقنا ده الكلام بتاع الحاجات يعني، حتى طول الواحد بيزود الحاجات مهمه، بس السهل اورال بتاعه، بس بدأوا يجيبوا حاجه في الامتحان، حتى اللي بيزود الامتحان بيروح. فهيكلم ازاي؟ يبقى احنا قلنا ده اللايف بتاع البروموهكسين، وقلنا احنا البروموهكسين ممنوع، ده الامبروكسول ممكن. تمام؟ طيب اللي اقوى من ده ومن ده ويمكن تكونوا عارفين اسيتايل سيستين، مكتوب عنه اسيتايل سيستين اللي هو السيستين كده كده على فكره موجود في الصيدليات اسمه، انتوا عارفين دواء كده بواقي بودره اسمها اسيتايل سيستين، من اسمها اسيتايل سيستين، ده كده على نص كوبايه ميه وتنقع 3 مرات في اليوم. بديع، دواء بديع ومزيد بلغم قوي، بس هو عيبه ان طعمه زباله وان ريحته اسهل، هو ريحه مقرفه وطعمه قدرك الله، غير انه طبعا هي كده معدتك لو تخفف شويه، هو كان ده عيبه، قصدي ملوش سايد افكت حاجه، بس هو حكايه الريحه والطعم دي ترجع وتتفتح. بس هو حلو، هو دواء فيري جود محترم جدا وليه تاثيرات ثانيه يعني حكايه الدوله. يعني مثلا اللي عنده اي مشكله في الكبد والانزيمات عاليه، الدواء ده بينورماليز الانزيمات بسرعه جدا، مش ده كده مكتوب عنه. الدواء ده من الحاجات المحترمه قوي في الليفر ديزيز، بيجدد خلايا الكبد. ما علينا ما علينا، ده ميكانيزمه ايه؟ صلي على النبي. فاكرين لما قلنا جزيئات الجلايكوبروتين؟ بص يا راجل، الجلايكوبروتين ده ماسك في بعضه ايه؟ الدايسلفايد بوند اس اس، مش كده؟ حلو. عايز اقول لك ان الاسيتايل سيستين ده البودره دي فيها اس اتش راديكال. اس اتش راديكال، فاكرين راديكال يعني ايه؟ بايو اوكسجين فري راديكال. راديكال يعني ايه؟ شخص سوبر اوكسايد وهيدروكسايد راديكال واتش 2 2 نهار اسود ونص حطوا الكلام ده. راديكال دي يعني ميه نار، راديكال دي يعني ميه نار، حاجه عندها القدره انها تكسر وتاكسد وتعمل انسول معاه ولا ايه؟ زي اللي بيطلع من الميتابوليزم كده. بص لي كده، ما عليه ولا اس اتش راديكال ده ميه نار بيسيح اشياء. طب ده تخصص ايه يعني؟ ده تخصص تسييح الاس اس، يعني الاس اتش راديكال ده اخصائي اس اس، يخش على الاس اس بوند اللي في الجسم ويفتت زي اللي موجوده في الجلايكوبروتين، يخش يفتت لك ايه؟ الاس اس بوند دي. طب هو لما يفتت الاس اس بوند، طب ما شكرا كده الجلايكوبروتين ما عادش متماسك، بقى سايب من بعضه. جبت سيره كوريا، جبت سيره ميه، يبقى ما بيزودش امامه، بس هو بيسيح ومعاه ولا ايه؟ هو ده الاسيتايل سيستين بيعمل كده ومعاه دكاتره. يبقى ميكانيزمه ان هو فيه اس اتش راديكال بيروح على الاستراكشر بتاع البروتين وايه؟ ويفككوا من بعض، بيفتتوا الاس اس بوند دايسلفايد بوند ومعاه دكاتره. حلو، سيبك من الهلس ده والنبي بلاش السؤال اللي بيجي، السؤال اللي بيجي هنا وهناخد التفاصيل في السن لسه. اكيد تعرفوا مسكن اسمه باراستامول، خدنا اسمه كده في الفيلم الاولاني لسه يتشرح، خدناه اللي هو بتاع الصوت الجامد. انت قلت لكم هو كل سنه بيجيبوه في الام سي كيو، بس سنه يجيبوا الطيارون عشان هو سنه يتحط يجيبوا الطيارون. هو دواء العيله دي باراستامول والنوفالجين والحاجات دي. صادق هنا عندنا هناخد في السي ان اس
الباراسيتامول التوكسيستي بتاعته البنادول والحاجات دي التوكسيستي بتاعتها مميت. لو حد بينتحل ببنادول يبقى ده مخلف يعني، مش عشان ينتحل يتخلف 40 45 حبايه، ده تخلف ميري، دي حاجه اسهل. المهم يعني انت قاعد الباراسيتامول الحمد لله بتموت. الانتيدوت بتاع الباراسيتامول توكسيستي انسكيور هو ان استايلسيستين. ان استايلسيستين هو الانتيدوت. طبعا ليه ميكانيزم تاني خالص انا مش لسه يعني قصدي مش حكايه نيوكليتيك ونيله، هو ليه ميكانيزم تاني خالص. وطبعا خد بالك واحد جاي لك بتسمم ومغمى عليه وعنده اكيوت ليفر فيلير، والباراسيتامول بيعمل كده اكيوت ليفر فيلير وكوماتوز ومتنيل، مش هقول له مين خد الفوار مين؟ مش هيدوخ خالص، ده بياخد وريد. يعني الاستايلسيستين سيبك من البواكي بقى، في منه امبولات ده الشرع يستخدموها في السموم. امبولات الاستايلسيستين بتاخد اي في في علاج الباراسيتامول توكسيستي ام سي كيو. الانتيدوت بتاع الباراسيتامول هو الاستايلسيستين. وبيجي يجيب ريزون بس في السي اس بقى اللي هو ليه بدي استايلسيستين في علاج صوره مشهور جدا بس في السي اس. بس افتكر جت سيرته استايلسيستين اللي هو اصلا مزيد بلغم ده لايف سيفنج في حالات الباراسيتامول توكسيستي. تمام. طبعا الاستعمالات اي حد عنده بلغم زي ما قلت لك بقى الازمه والبرونكايتس، البلغم اللي بيحصل بعد العمليات ساعات بعد الحوادث، اي اريتيشن الاير واي زي ما قلت عندك بوست بروماتيك بوست ليفجيكال الحاجات دي كلها ممكن تدي ايه الاستايلسيستين. على فكره عشان بس لو سالت انا هكمل القصه الجايه بس لو سالت عموما the most effective except oral the most effective selector and manipulative ايه هو معروف عنه ايه اكتر حاجه افكتيف وسيف سيلكتورال ومانيبيوليتيف والله معلومات عنه. لما بيجي لك حد عنده برد بتاعه بلغم اول حاجه بتقول له ايه؟ تقول له ايه انها هيعمل كده لو انت عندك برد اول حاجه تعملها تقول له ايه؟ السوائل يقول لك شخصيات كتير انت ما بتكونش فاهم ايه عادي تقول خلاص. اذا كانت الهايدريشن الووتر الميه هي الموست افكتيف اكسبكتورال اند مانيبيوليتيف. يلا انت كل ما هتطفح ميه بيحصل لها اكسبريشن في الانذار معايا ولا ايه؟ منجز الكلام في الهايدريشن هو الاساس واللي ده طب يعني هي الحاجه الوحيده الايفيدنس بيز. يعني الحاجه الوحيده الايفيدنس بيز انها بتقلل فتره العيا وبتقلل فتره الكحه والبلغم الميه. فاهم قصدي ايه؟ اصل الحصه دي كلها كانك بتاكل الحاجات دي كلها ايفيدنس بيز لم يثبت انها اثرت فتره الكحه او بتاعك. يعني اللي اخذ بايسولفون قعد 4 ايام يكح واللي ما اخذش قعد 4 ايام. بس هي الفكره ممكن يبقى الكحه اقل شويه بس هتقعد 4 ايام. الحاجه الوحيده اللي بتاثر الفتره وتقلل فتره الموربيديتي الهايدريشن. فعشان كده بتقول للام او بتقول للعيان نفسه لو كبير سوائل كتير اشرب سوائل كتير. حتى في ناس تقول لك خد الووتر فيبر خد انهاليشن حمام بخار يعني بيكون سريع جدا انك تشم بخار الميه افكتيف جدا وسيف تغير. اهم حاجه كل يوم الساعه 1 وساعات ثانيه الساعه 1 عشان اروح اقول درس وما اعرفش ايه انتوا عارفين يعني واحده بحبك بس شوفوا بتاع بره ازاي ما تبقاش شغاله جوه. العنوان بالذات في المواعيد ده والله واحده بحبك